المباراة تاع اليوم بدون عاطفة. بيتكوفيتش تحس باللي شل التشكيلة، لعب تكتيك مغاير لجميع الصحفيين تاع العالم، جميع مختصين العالم. دخل بتكتيك تاعه اللي بغى يلعب خطة هجومية، دخلنا في حيط. بالمختصر المفيد، أصر على خياراته، العند تاعو خلانا ندو 1 2 3، ندو 3 0، وهذه هي جماعة. انا راني معكم قلبا وقالبا، لكن باغي نوصل message ايضا للجماهير الارجنتينيه، ماشي غير هي المتعصبه تاع بوكا جونيور ولا ريفر بليت، جماهير محبة لكرة القدم، وهما جاو عندنا وطلبوا منا باش نغيروا القمصان. La preuve، كبير عليا، مش حتى ال size تاعي، ما قدرتش نقول لهم لا. 1 2 3، viva l'Algérie. ومازال حبنا كبير وتفاؤلنا كبير باش نكاليفو على الاقل في المرتبة الثانية ان شاء الله.